نتهز بتقرأ بإسرائيل بأمريكا قوقعوا وهم الشباب يزموا زمان تلاقى ولا نسمع كل الرقم وعلفانو غيرهم كيف تفوقها بليسا وعلفانو مش عم يلغوا كامل فانا تعاقمن يلهزوا سئلهم فقد برخ بحدا كيدهم يولوا فانا كاي مسلكي ولا عبيت برختي كاي مسلكي نتقراي تشف تبعي له فانو كابتن تاكي مساكي او تقراي دلهم ولا ازو كمان دنا رزو قولوا مكحل نار كيده يولنا بنصقنا بالله نتقراي كتشف فينا انا قلت تبالي مسأل شباب مسوحتهم سرها مالت زي ونجلي بتعامل ناس بتقراي كتايدي كود كذيلا خان يوم يلوم هودو وندي تعلمهم الشباب يويلو أمريكا إسرائيل من تخشف شوفون ناس بتقراي كوي من تخشف شوف كوي ما للي تصور حاجة أسرع أريدها مسحوتين مسأل شباب يرسل مسأبي كمان إسرائيل لا تلت لها زين ورقة كوي شعبي يدي خومكم زيادة شعبي الزرباء حزب تقرأ كوكا شعبي ترسلعوا سرها له شعبي قربي يقول بنقراش لاي لما زينا هنقرأكم تي كنا نعمل زبان ناي بعل دورة إن منجرينون ناي شعبي أخا بدبدبي باري أخوي نخسر تسمع مي عندي جنزب ترحوني لو نيساس سلازي زي باري زي نتاي تواهي الحزب تقرايس ناي الشباب ناي بوكو حرام ناي القاعدة ناي ايسيس أولات يو تواهي لو حسبمو بإسرائيل كوكا بأمريكا كوكا يوتي إكد زلو حزب تقراي نخطفوه سو زي سرد جرال ودورة دخا ببوليس تقراي بقطوف أوشت 24 ساعات تتحيزو نخسر ناي فرد بيت تأزاز تواهي ولو كدان عم نخسر سو زيا خكالا خلو من الوقت كدان عم نحزي أو يتحاوي زلو لما أبراما يزلو تحاوي سو نابراما كيدوم نخاسرو بعد دبرتين كان خلو خمزلو سمعنا لنا دبرتين عشبرتي نامدبه نحزب تقراي الشبابيو تواهيلو قرص صرح زلو سرح دبرتين زبحال قطر حادث صره حزب تقراي نخطف سلطان حوحه زحيزايلو زهندس زلو جنوسايد وج زلو قطر حاده منجورينون دبرتينن عالم غروهادن مخان تفلطوا لكم نعو حبيا مزلو حزب بوليس كاسرو دوليخا اب راما تحاوي زلو وي بوغير نسمرا خا دم حبيا مزلو بعد دبرتينا نخيدان عمنا نزرسح بكع زي شورمط اناي ابي احمد قال زول زناره قلبط يلو اسياس زول زلو شقع شورمط اخيدان عمنا نحزب تقراي الشباب ابال يلو بمزراو اب كسادو جمد كم نقطو ولا تفضلوا اب كسادو جمد كاتوي اذا قاز غور زلو سرعات مالليت بقلص قوانقا سرعات عدوى طفيو ناب الشباب تعسيل له طفيو ناب اشباري جونوسايدر شعبي خلل الارترا تعسيل له طفيو ناب فانو اشباري جونوسايدر تعسيل له مالليت سرعات عدوى تحزو تشبطو شنيقوا ناب الشباب ناب فانو اشباري جونوسايدر ناب شعبيا كل الارترا جونوسايدر وشتيات حقيفه زله إذن أتم حقاف ناي مالك محقاف جن نزبو تقرأي خمسة يوكل أرجيسنا نبعل دبرت سين كنا قرام ترح زي خلاص بسرون كنا حنقوم كنا كالس على دليل لوطي إذا تزي خينو نزبو تقرأي الشباب يدو أبالنا يشبردو ناولو بإسرائيل بأمريكا خوقعوا خمسة رح زلوا خنا قرأكم أرجيس خنا قرأكم كم قليل نقرأي تصدوا قتلوا أنا دمكرنا كوي ده مثلا
ኣብ ሶሻል ሚድያ ኣነ ኣመነ ኺዳነ ናይ ትግራይ ናይቶም ደንቆሮ ተጋሩ ምሳሌ ኣመነ ኺዳነ ብዙይ ሕቱት ንሕና ህዝቢ ትግራይ ምስ ኣልሸባብ ዝኾነ ይኹን ርክብ ይኩን ኣልሸባብ ኣሸባሪ ምዃኑና ንፈልጦ ህዝቢ ትግራይ ምስ መንግስቲ ኤርትራ ዝኾነ ይኹን ዓይነት ርክብ የብሉ መንግስቲ ኤርትራ ኣሸባሪ መንግስቲ ምዃኑ ዓለም ትፈልጦ ስለ ዝኾነ ኣይንደለን ኣንደለን ምስ ንሕና ኣይነገልፀልና ኢትዮጵያውያንና ምስ ኢትዮጵያውያን ኮይና ይህም ነዳና ፀገምና ንፈትሕ ኢና ካብኡ ወፃእና ኢና ምስ ኣልሸባብ ርክብ ክገብሮ የብለን ምስ ኣሸባሪ መንግስቲ ኤርትራ ርክብ ክገብሮ የብለን ኣይፈቕደልና መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣንቱም ንትግራይ ወኪልና ኢና ገለ ትብሉ ትዛረቡ ዘለኹም ስርዓት ክበሩ ኣይትውክሉና ቀፅሉ ደቂ ዓበይቲ ሰላም ኣብርሽዬ ሰላም ድኹልኹም ኣብዚ ዓደድ ዝነበኹም ሃመያኹም ታዲየ ክብል ደልየ ስሙ ኣለኹ ድየ ደቅኑ ሓደ ቦለይ ጠለ ያ ብምቕፃል ኣብ ዳኣብርሽ ለንእሽተን ኣስተያት ክበ ይደሊ ካብኡ ሌላ ኣብዚ ሲስተር ኣብዚ ናደ ኣስተያት ክባ ይደሊ ብምቕፃል ሓሳበይ ክቐፅል እየ ታዲየ ክብል ደልየ ኣብርሽ ሓወይ ሓደ ስርዓት ዓድዋ ተዘይትብል ደስ ይብል ነይሩ ምክንያቱ ኩሉ ዓድዋውያን ብስርዓት ደግፎም ኮይኖም ይኮኒ ኩሎም ዓድዋውያን ኣብ ፅቡቅ መናብሮ ኣብ ፅቡቅ ሂወት ድንህዋ ይኮኒ ምክንያቱ ኣነ ድፍልጦም ሰባት ደቂ ዓድዋውያን ተባሂሎም ማለት ስርዓት ዓድዋ እኮ ክበሃል ኣይከኣል ስርዓት ጉጅለ ሕወሓታውያን ክብል ኣለዎ ጉጅለ ማለት ምን ችግር አለው? ክመክራ ይኮነ መኻልስታይ እንዴ ምን ችግር አለው ተብሎ ሞናታ ኣነ ካው ክመሃረል ደለ ብዙሕ ነገር ስለሌለ እዩ እዚ ኩለል ኸል መምራይ እንዲዩ መረያ ክኾን እንዳደለኽዎ እዚ ክኾን እንዳደለኽዎ ናሃለኹ ኣብዚ ኣዝያ ከምዚያ ስታይ ችግር ነወን መምርኻ ኮ ይበሃል ኮዩ ካው ሲስተር ለሞ ና ፋኖ hamzi ኢድሂ ወይ ምናምን ትብለኸሲ ካክሉ ተጋሩ ድንባሃሲ ጸላይና ክንንዕቕ የብናይ ያ ጸላይ ምን ዓቅዩ ኣብዚ ይስሕና ነው ሸለልነትና ኣብዚ ዳውጽሕና ኣሎ እዚኣቶሞ ንትግራይ ህዝብ ድምጥፋ ማለት ምሴትም ተሓናኒ ኦሞጽዮን አሕና ድምጥፋ ኩሉ ግዜ ስሙራት እዮም አሕና ክንጠፍል ደሊዎ ነገርሲ ስሙራት እዮም ብምቕጻል ኣብዚ ሕዚና አልሸባብ ምናምን ድባሃሎ ያ ትግራይ ኣምታይ ደረጃ hamli በጽሐት احنا ኣበይ ደረጃ ወዲቕና hamdለና ተሓደው ናይ መጨረሻ ውድቀት እዚ እዩ አልሸባብ ድባሃል ደረጃ ማለት ሱል ኻይ ሸፋቱ ማለት እዩ ያ ተጋሩ ናይ ትግራይ ንተጋር ለይኮነሲ ናማንም ደገኛታ ናይ ደገ ሓይልታ ሸፋቱ ሕገ መንግስቲ ዘይፈልጡ ኣበይ የለው ካበይ ነይሮም ዘይፍለጡ ኣብ ትግራይ መጽኦም ማዕንደር ትኾንላ ያ ና መጨረሻ ውድቀትና እቲ ድነበረና ስርዓትሲ ናይ ትግራዋይ ስርዓት ደይኮነሲ ናይ ደጋው ሓይል ስርዓት ምዃኑ እዩ ዳምረናና እዚ ክብል ይደሊ ቴንክ ዩ ቴንክ ዩ خبرت حفتي ያው ትክክል ህዝብ ዓድዋ ኣይውክልዎን እዮም ዞም ብባዕሎም ግን ስርዓት ዓድዋ ኢሎም እዮም ዝኣምኑ ኩሎም ካብ ስብሓት ነጋ ጀሚሩ ደቂ ሰራይ ምዃኖም ደቂ ሓማሴን ምዃኖም በዓል ደብረፅዮን ንፈልጥ ኢና ደቂ ሓማሴን ደቂ ሰራይ እዮም ኤርትራውያን እዮም ተበልና ደቂ ዓድዋ እዮም ስለ ዝብልዎም ስለ ዝጨነቐና ናይ ስርዓት ዓድዋ ኢልና እምበር ካብ ቀደም ጥንቲ ጥቅምቲ ብሕልፊ ኣነ ኤርትራውያን እዮም ኩሎም ኤርትራውያን ደቂ መንደፈራ እዮም ዝብሎም ነይረ ግን ትግራዋይ መፅኡ ደቂ መንደፈራ ኣይኮኑን ኤርትራውያን ኣይኮኑን ወላ ስብሓት ነጋኹም ተበለስ ደቂ ዓድዋ እዮም ናበሉ ምሰሸጎርና መስርዓት ዓድዋ ኢልና እዮም ብምኽንያት ማለት እዚ ማለት ግን ህዝቢ ዓድዋ ይውክልን እዮም ህዝቢ ዓድዋ ካብ አልሸባብ ካብ አሸበርቲ ካብ ገለ ነፃ እዩ ህዝቢ ዓድዋ ተወሳኹ ኣይኮነን አልሸባብ ክፈልጥ ፋኖ ንባዕሉ ኣይፈልጦን እዩ ንፋኖ ባዕሉስ ኣይፈልጦን ኣብ ኢትዮጵያ ዘሎ አሸባሪ ፋኖ ንባዕሉስ ኣይፈልጦን ኢቭን ንሻዕብያ እውን ኣይፈልጦን ንሻዕብያ ዝፈልጦ ደቁ መንጢሉ ሓርደሉ ከሎ ይፈልጦ ህዝቢ ዓድዋ ይኹን ህዝቢ ትግራይ
نشعبيا حزب تግራይ ዝፈልጦ حزب عدوا حويسو شعبيا دقو احواتو خدفرلو حردلو كله طرح يفلطو نفانو ዝፈልጦ حزب تግራይ دقو احواتو خدفرلو حنقو كقتلو طرح يفلطو نال شبابن نشعبيا ዝፈልطوን ዝሰርሑን ግን መንየም ደቂ ሰራይ ደቂ መንደፈራ ዞም ረስሓት ዓሌት በዓል ደብረጽዮን ዞም ጋዕጋዓት መራት ዓሌት ናይ ኤርትራ ዘለዎም በዓል መንጆሪና እዚ አገልጽ ገብረል ክንበር ተስቃይ ተስከፍታኺ ስክፍታና ይኽብርታ ሓፍቲ እና ሙሉ በሙሉ አይ ቴክ ኢት ባክ ወሲደ ያለው ተሞኸርኺ ትክክል ይኺ ህዝብና ህዝብ ዓድዋ خبر ህዝብ ዓድዋ አልሸባብ አይፈልጥ ፋና አይፈልጥ ሻዕብ አይፈልጥ ተውሳኹ ንባዕሉ ድኽነት ተደርቢ ዘሎ ማለት ይኽብርታ ሓፍቲ يردني تصغاري سكفتاخس يردني ثانك يو نمخرخون مالنا امر الشيء احنا اكو انا حدنا عليه عدوا اخذوا كلهم زيلو كان بالمدي كم راح توصل لهم كم اسمع عدوا تايكو تقاومنا بس انا بقول انا عدوا كنا والله انا تفكر اذا حتى فينا وي ابو عمرنا ስለዚህ قيمة دينا زين زارب كيف مسؤول تفكري أنا حزن لو ما زورهم عدوى زهن ذاك حاضي قد تسألوا كل إذا تأخى عدوى صراحة عدوى تولي يقولوني بعدهم ما نديهم نعاهم تقول كيفكم يو نحن نتهز من منتن كيفوا وين عاهم ذاك حاضي منتن كيفكم نحن أنتم ذاك من دفرات ولنا يوم ذاك عدوى زولنا زلوا وكونسنسس مار ذاك من دفرات يقول تلكم ناس صراحة عدوى هنوينا نقرم جن أنا لو على بحكي حيش أنا قبل بيخ نقرأكم يحسونه صراحة عدوى خلص بطعمي السكف أنا طعمي ونزفن فناني كبلس أيدلني جن إرتراويان يوم شعبية أمباسادراتنا إرترايم تقولكم كا إرتراويان يخونني لهم سلازكار خورني برانا دسايب لنا قبل بيخ نقرأكم خبر تعفتي دسايب لنا صراحة عدوى خون ما هذا حزب الدس كم زي ولا يفلتين حزب الدس زي ولا نجار كان عيد دسايب لنا حكى أنا مزراوي صوت با ينزم رخصات اليوم دك سرايا دك من دفرا الفد دخالونا إرترا وجلة دبرتين إرتراويان يوم تجارو نقحو بإرتراويانينا نمرح زلنا وزم دخالو علينا من دفراينا نمرح زلنا دخالو علينا حماسيننا نمرح زلنا تجارو تفينا لنا سينا لنا تجراوي تسعينو ديو بدخالو دك حماسين دك من دفرا نمرح نزيوم كنقلوت أمي زلنا That's why إلهم كاسي حزب تግራይስ مش الشباب معرا يبلو والله يسرح الله يبلو والله بإسرائيل كوكعوه بأمريكا كوكعوه بفرنسا كوكعوه ده ስለዚህ ዞም ኤርትራውያን በዓል ደብረጽዮን ተሓኒቆም ክድርቦ እዩ ዘለዎም ኣሕዋትና سلام أبراهيم سلام عدد عرهمه عندك أنا جت عن حياة تقول قرأت تبوي حسنات تجارب تسخون يوم كاي تبوي أنا بحال شنو 50 كاي يوم ما يكونون عنا يكونون كم تفضل قلنا شنو حلوات تشوفيهم قالوا هذا عدوها يمكن تفضل بيشمون يهولو أو تولي ما يلوم نتيجة منهم زي جورنو مالتي دام عزم كوي بدو كوي نجي اليوم أنا كم أنا أيكون أنا ومسرون أيكون من الإبنة اللي منعتهم فوتهم يا باك جراوند دم كلهم يدرجين تسابقين كمان نمتقراوي تسابقين بنبدأ بحورة تسابق بقول الكاية نبصرون تعالوا تشوف الشمس كله هو من مالتي يعني بعد شرس نعم تقبعون أيكونتي كم شموم كم تذهب كايم بتاشموم مقصر نمبر بسرودنا يوراجع احنا العليا بنا نسي ما حبيو نسو تغيرنا مالت شفان فتيرنا له ملنا مالت هذه كافي شفان قلعها مقلع دايمبر شفان مدسنا خنشفنا لهم بالشمع بعدوا غيرنا نسمعوا تشوقي الحمد لله كتصات لي عد حاولت نغركا مسحواتي تفلد ديخا مسحواتيس بقى حد جزس يفلت يكونن حزب تግራይ سي حواتي بعلو سي تصاليومني نمنتاي سرعه عدوات وليلو تفكلوا بقى نمنتاي
أنا نبعلك دس هيبلنني بكا بتعمي بكا حمش تقيلي تفكر لك الله هذا اسمع هذا هو سمع جينتي حد جيزة تناطم متخابات نخطقول صوت حرق لها خاج أنكاكا زرديكا هو تاني مسلكا ذيكو وزلوكو كم هم دا أمسلو بتخميس تجازو ناتهم سلسلة زلوهم organize خونو نحمس عمل درجتي سلسلة اللو سكاب الساحل كي ترفس سكاب أسمرا كي ترفس سلسلة زلوي that's why confuse أتينا زلنا عشاني كنا زلنا كنا نقول زلنا كتجارو خم تجارو عقلنا سيبنا زلوا بكا مس كل كذا مثلا أخذ أزقة لكات مالك كات حكوف كلها تعينت يا يكارت ولا مثلا سوري يا ريتا تليفون عتيني يا ريتا سجوا يقول نانتاي بحاسيرو سرو ونسي تاشمتي أسكن بومي بنان بحاله أبرش عوي تا موداتا زبالكايا يردني شنكن ديو مسكينة هذي بالعيساتي تفلتها أو كندي مايك نتال كله سلامة وسلف تجيرو أبراما كله سلامة وسلف تجيرو أبستفال عليه بوتاس تقتل سوونا لتشاني قوي دلت حضرتك جين أبزغ يدم الشوك عدم مرحتجن بتشمس بتهزبي ناشكتك لأن حدو تقراوي نبأسك نسلطانهم محبي دايمبر منهم زتقوم ونجاري لنا إحنا ودين تكمن تهزبين هزبنا هذا هزبينا كل عادات كم تجارو شقد بس إحنا له نتشقد نفتح له من قديقن فلينا مكعلنا مالتين برتبوا لها أينو تنقلات على هذا هو كله ميلو الله كان دخل كل لندي الله جن بتي أفتح ما أخل تقرأي كده مفتاح عدوى مسكين دور ده هزب عدوى أو أخيرا ناتشكو عبا كابش عدوى شكوتو معات له مالتي ترى كانوا دك من دفرا يخونوا دك عدو خلا يخونوا دك حماسين يخونوا دك جزاع يخونوا دقالة زلهم يلي يوم نخلي عمت حواتكم يوم نالو حاويفهم حزيلهم بهم نتيهم نزخلو تساطحنا زلنا سلذي أنا كم أنا زبنتايو فليخا مقعي نتم مرحتي ما زقورو فليخا نعدش يمكن وهم يبلنا تعد خبر شمي كل تبراي نقرأك تجينا خلها خوص خلهم نقرأك سي إنديما ندهر حزي كم تاني قدمي دك من دفر دك حماسين اللي خصوه عم بتعمي بزح حسابون دساي ولان زلوا هو خلصنا ولكو حزب تقرأي دساي ولان نقر خبل عيد لنا خاب حفتنا زوج ترحيزة أنا حزبي حداك تايلنا حداكي باكا بايها هتروحهم تغير تغسلهم بايها هتروحهم مناتهم التمتاتهم قويو التأساسهم شعبية زلهم رخيكم صمديلهم أتيمهم زلوا بناتهم من الناس لزلوا مي باك جراوند سلازي نسيل كان نزو تقرأي يوكلني يوميلكا نزو مبلغ على زلوا بعد سلطانات ناس أو حد الله كاتب الكايوم من مساجة مدن عدوا قلنا عم تقبوهم يكونتن هزب عدوا مسمان هزب تقرأي باسي يقولوا قال يقولوا حبير زدبر حبرة سوية هذا كنتني بالناس أنا هذا جام هزب عدوا سي ما حد سنتال لنا أنا هو سابالن دليتالن أي بوليتيكا عبي أجندة لنا هزب عدوا in particular هزب عدوا مش كيف بحرس تتعازة نمتاي تلكم مرب ملاش جولو مرب نايتكزة نظام دك من دفرا رسحت دك حماسين بعد جوجل دبرتين دربينا بحفنا عدوا نليو زلو مرب ملاش مرب تكزة اللابيو كونتربيتورو بمعصاو غاش باركا مدرا مغنياتهم بحر سلازخل كلنا غاش باركا احنا درق لنا بمقدار قديمنا مالتي تكزة زغل مقبون مرب تعصو دو عبي كونكريت سريخات عصو بدحريو تول عصو جوجل جوارو خيدكم جوجل جوارو عدوان دحر مرب عصيا يبل إرترات بحال صباحيتو تدرقنا من مدربة تخوني زبل كجوجل جوارو خيدكم مرب زعابي نيكولار نايت جراي سلازي حزب عدوا أبزي عبي منا قصاوتي خلتي اللي تعدوا مالته اللي تعدوا كله ولا تهزون كرد اللوزي مرب بمعصاو كيح بعرف خفوتلنا مرب كنخفتلكم
ክንበሃል ኣለና ኢትዮጵያ ተቆርቦ ናይ ባሕሪ ሕቶ ከም ዘሎ ኮይኑ ናትና እውን ኣዱሊስን ባፅዕን ከፈት ኣሎ ኣዱሊስን ባፅዕን ተዘይ ተኸፊቱ መረብ ክዕፅ ኣሎ ቀላልካ ሂንድታ ጌራ ወሲድካ ንፓኪስታን ዝውሕዝ ሩባ ኣሎ ብቀደማ ኣብ ዝወሰሙን እዚ ማለት እዩ ዓፅያቶ ዓፅያ ንፓኪስታን ክልተ ግዜ ዛሪባታ እዚ ግበሪ እዚ ግበሪ ኢላ ኮንዲሽናሊ ኣፈራሪማ ንእሽተይ ማይ ጭልፍ ኣቢላ ከፊታትላ ፓኪስታን ከይፈትወት ተጎንቢሓ ንሂንዲ ዘቐረበቶ ኮንዲሽን ተገዚኣ ፈሪማ ፍሉጥ እዩ ቻይና እውን ንሂንዲ ዝውሕዝ ኣሎ ዝዓበዩ ሩባታት ናብ ቲቤት ናብ ገለ ዝኸይድ ብዙሕ ነገራት ኣሎ ንሱ እውን ተዓፅዮ እያ ቻይና ኣሜሪካ ኮሎራዶ ሙሉ በሙሉ ዓፅያቶ እያ ነገሩ ኣሜሪካ እኳ ግን ናይ ጂኦፖለቲካል ዋተር ጂኦፖለቲካል ስትራቴጂ ትግራይ ኣለዋ ናይ ቀይሕ ባሕሪ ሚና ንክትረክብ ሩባ ተከዘ ቀላቢኡ ንመረብ ተዓፅያቶሲ ቀይሕ ባሕሪ ውሰዱ ባፅዕና ድሉስናትኩም ክንበሃል ኢና ተዘየለካ ኣባዮ ደሪቆም ይደርቁ ኣፍታ ርእሲ ጥቤቶም ዋላሓ ነዚያ ንክንገብር ግን ታ ክንገብር ኣለና እዩ መጀመርያ ንትግራይ ትግራዋይ ኮይኑ ትግራዋይ ማንነት ዘለዎ ንብሔርተኛ ትግራዋይ ኮይኑ ጥቅሚ ናይ ህዝቢ ትግራይ ዝሕሉ ኣመራርሓ ኣብ ትግራይ ክምስረት ኣለዎ እዚኣ ኣካታ መጀመርያ እዚኣ እኮ ግን ጥቅሚ ናይ ካሊእ ዝሕሉ ከምዚ ዝሕዝ ዘለዎ ጥቅሚ ናይ ኤርትራ ኣሕዋት ኮይኖም ኤርትራ ነፃነታ ንኣምን ኢና ኤርትራ ከምዚ ኮ እያ ክትዓሰብ ኣለዋ ኤርትራ ኮ ኣሕዋትና እዮም ኤርትራ ኮ ከምዚ እዮም ኤርትራ ኮ ገሚ እዚኦም ከምዚኦም ዝብሉ ፍጥረታት ቅድሚያ ንኤርትራውነት ዝርዩ ዘለዎ ኣመራርሓ ተጓሒፎም ክኸዱ ትግራይ ነፃ ክትወፅእ ተኮይና ተረዲካ ኣሎ ስለዚ ንሕና ዘለና ከም ተጋሩ ብሄርተኛ ትግራዋይ ዝኾነ ማንነቱ ትግራዋይ ዝኾነ ባክግራውንዱ ቼክ ተገይሩ ከምዚ ኣሜሪካ ትፈልጦ እንዲኻ ካበይ መፅኡ ኣቦ ኣይርሽ እዩ ካበይ መፅኡ ኣዲ እንግሊዛዊት እያ ድሓር ከበይ ተወሊዱ ኣብዚ ተወሊዱ ኣባ ሓጉ እንታይ ይገብር ነይሩ ወርዋን ከይዱ እሺ ኣቦኡ ከንታይ ገይሩ ኣቦኡ እውን ወታደር ነይሩ ሕዚ ክስኸ ሕዚ ማ ለዌር ኮይኑ ሕዚ ላበይ ይኸይድ ኣሎ ላብ ፕሬዚደንት ይቐድም ኣሎ ዝማ ንሕና እዩ أرتو سايد بعضهم ناي ناسا تمرامر سبيس تكنولوجيز بعلو دغنا ناي ايرر زوم كارير شيب اوروبلان جيت اب غولف ادن تواج دغنا ناي ناسا استرونيسيس ديم غلز بعلو ناتوم تمرامر زنبره هذا كله تصاريو سيناتر سيناتر اذا انت ذكا زلخو نعنا شجيرنا زلو اتوم كاب كلته ايفتي بلا موته ኣብ ክልተ ተፈጠረት ኣፍቲ ሞተ ይባሃል እንታይ ማለት እዩ ክልተ ልቢሪ ኣታ ዞም ኣሕዋተይ ዞም ደቂ ሓፍቲ ኤርትራ ኣለዉ ኣታ ዞም ደቆ ኮይ ኣብዚ ኣለዋ ከመይ ገይረ ክደፍሮም ኣይኸውንን ህልም ይወዱ ተደልዮም ዞም ናተይ እንታይ ገደሰኒ ንዑ ኣሕዋተይ ንዑ ኣታ ረቲሎምና እንታይ ድዩ መስቁ እንደበሎም እንታይ ሞለዎ እናበሉ ንህዝቢ ትግራይ ትንበል እናበሉ ንክንደይ ዓመታት እዮም ሰሙ ንምንታይ ካብ ክልተ ስለ ተፈጠሩ ዳሴት IFT ኮይኑ ሞተ ይባልኩ ምሳሌ ኮሎ ካብ ክልተ ተወለደስ IFT ሞተ ታሴ ተማለት ዲሱ ክልተ ሓንጎል ክልተ ሓሳተዋ እዩ ማለት ስለዚህ እዚ ንኸይከውን መጀመሪያ ብሄርተኛ ትግራዋይ ማንነቱ ቼክ ተገይሩ ባክግራውንድ ቼክ ተገይሩ ቅድሚያ ንህዝቢ ትግራይ ዝርኢ ኣመራርሓ ኣብ ትግራይ ክትከል ኣለዎ ነዚኣ ንክንገብር ከዓ ተጋሩ ሓድነትና ክነጠንክር ኣለና تمثالاتنا كنت أيام الدليل بوراجا بقشة دلنا تصرفنا نحلنا جزينا هنكتل نسوم كا سلطان كقصولي يوم الدليل سلذي زي أنا مكرات انتايا نوعهم فليخا موكا أنت مالتي بوليتيكالي هذا قلنا في أكاومك عدد دارو هذا تمثلك إحنا راحت شرط كلا أنا رداني جزء بشرط هم ذي كلا هني رداك وتشرط وين راحت
ሽረ ኢሊት ናይ ሽረ ግን ብሽረ ተወዲቦም ድሕር ንህዝቢ ትግራይ ኣንፃር ረብሑ ዝኸዱ ተኮይኖም ስርዓት ሽረ ዝበሃሉ ግድን እዮም ከመይ መሽሪካት ዝና ስርዓት ሽረ ክትብል ከለካ ኣነ ወዲ ሽረ ኮይነ ይርዳእልካ እየ ነቲ ኢሊት ኢኻ ትብል ዘለካ እምበር ነቲ ህዝቢ ዋላ ሓንቲ ዝሓርስ ዝነግድ ነህዝቢ ከምዘይኮንካ ንክርዳእ እዩ ኣብ ናይ ዓድዋ እንድሕር መፅና እቶም ኢሊት ተወዲቦም እዮም ኣንፃር ረብሓ ህዝቢ ትግራይ እኮ ይነግረካ ክነግረካ እዚ ንኣብነት እዚኣ እንዲያ ፀገም ንምንታይ መስለካ ዝሓወይ بصورة زي فلت حبرة السبب له معاد كيام عدوى زبلو لكم عدوى شرة تقول كلها سنهم هذا كذا 7 كيلو مسكين ስለዚህ እዚ ዓይነት ተባህ ዝኾነ ሰበሎ ሕዚ እንታይ ኣለኩም ዘለኹም ኣነ እዚ ዘራርባ እዚ ንህዝብና ኣይጠቕሞን እዩ ብስሩን ጌጋ እዩ እዞም ሰባት እዚኦም ኣይናሃና ንብሎ እንተኮይና ንባዕሎም ረብሓ ንባዕሎም ጥቕሚ ባክግራውንዶም ቸጌርካ ገለመለ እዚኦም ሰባት እዚኦም ፀላኢና ህዝቢ ሽረ እዮም ካብ ሽረ ተመፅኦም ካብ ዓድዋ ተመፅኦም ፀላኢ ህዝቢ ዓድዋ እዮም ፀላኢ ህዝቢ ዓጋመ እዮም ፀላኢ ኩሉ ትግራዋይ ስለዚ ነዚኦም ፈሊና ኢና ንወከል ብስሩ ትሽሙ እውን ክንህብ የብልና ንምንታይ ኢና ትኽቡር ሽምሲ ዝኸበረ ሽም ሽረ ኢልካስ ንዕሊት ሽረ ኢልና ንፅውዖ ዘይከውን ነገር ኮይ ትህዝብና ሕብረተሰብና ገና ኤርትራውያን ኮዮም ወሞ ወይለ እሱ ኮዩ ከለውሲ ዓድዋ ሽረ ዓጋመ ከብሉስ መነድኦም እዮም እዚኦም ቡኢኻ ትኸይድ ቡየና ንኸይድ ዘለና ክንገበሮ ኣለዎ ህዝቢ ትግራይ ብኤርትራውያን ኢኻ ትምራሕ ትግራዊ ክሳብ ኮ የዘካ ዘለኹ ሆሞ ንብል ኣለና እምበር ስቑኢልካ ከይድካ ከምቲ ሓወይ ዝበሎ እሊት ሽረ እንታይ ገበረ ሽረ እንዳጀጋኑ ሸዓብያ እዩ ዝሕጎስ ሸዓብያን ኤርትራውያን ደብረፅዮን ኤርትራዊ እዩ መንጀሪና ኤርትራዊ ትኢልካ ንህዝቢ ትግራይ ተነጊርካዮ ሸዓብያ መዓንጡ ዝቁረፅ ኣብኣ ርገፅ ኣብርሃም ሓወይ ንሳይና ካሊእ ፅና ሓደ ግዜ ዝሓወይ ንሳይና ረጊፅና ክንሕዝ ዘለና እምበር ህዝብና ብፍፁም እዞም ሰባት እዚኦም ንራኸበሉ መንገዲ የለን እቲ ህዝቢ ተጨኒቁ ዘሎ ኩሉ ትግራዋይ كل تقراوي حاليقو كل تقراوي مسانعهم كل نقرهم مسانعهم تسقيمهم يوم زلوا يمهل لا ينزلوا على الديرات يكنوا كل نوديين ينسلزي لببلو زخونه يكون تقراوي ما الناس زلوا بمدك تقراي مويتو تقدير داسي نزيوم كبرت لنا هنا بشمم غيرنا نزوم زي تقوموا سبات بتشم تخنبوا مهون يبنا بقى داسي እዚኦም ባንዳ እዮም ባንዳ ተኮይኖም ባንዳ ስዳ ናቶም ድሌት እኮ ናይ ኮሙኒስታዊ ስርዓት ድሌት እኮ ብኸባቢን ብሃይማኖትን ፈላሊ ከባልዕካ ኮ ከይደለና እምበር ፅቡቅ ኣለካ ኣብርሃማዊ ቀፅል ኣብርሃም ያ ንሓንዶ መዓልቲ መድሃን ሰላም ኣብርሃም ዓርኪ መድሃን ትረክብካ ኣሎም ያ ሰላም ሰብሳነሰ ዋዕደ ሰበለካ ትክክለኛ ወኪልካ ተፈትሑ ኣሎ ትክክለኛ ሰብሳነሰ ሓቢር ሓጎሰና ተፈቲሑ እዩ وحجي مدهانيت لو معلت ترخيبه مالنا بحق زي مسوا زي تقرأ يزوق كل يكونن حد ما يكونن تم تخكل لنا دك عد زخون بعالم نور أنزل لنا بمسائل زوان شافوا نصهم تم أرجعنا لك عدهم كم يحلي زوم كي موت حدا ابن هذا بتقرأ أندر جراوند بنت خيسرحو سلا 5 عمد غيرهم أبسل تانكو فيلم دلو دك سراي سبر حنكس كم إلكا إخا نزيهم كتقول لهم دخل نحر كم زخير كوين عدوا قلا أبكم يوم زحبوا عشان تخونوا زي أحجم تخم ما زلهم مدهاني كنت خكلنيا حدا سب قانا تخويني عدو حلف زهب زي عدو سلزخونه قد يكون زي حزب سلزخونه قد يكون شد أكاخل كتف أكاخل قبل أكاخل زخلو خساراتك كأبو خبز مسي زي سبا زي مدك خال عديم دك عد دك أبات يكون ودابات ود عدقن نعدو نهزبو نخبراتو نخل يسرح نتاريخو نزانتو يسرح زي سبا زي أمنيت يبلومن عدم كابكاليو ገንዘብ ይጉዳዮም ገንዘብ በከመይ ገይሮም ረኽቡ ገንዘብ ከመይ ገይሮም ይእክቡ ኣብ በዓሉ በይድዮ ገለዲ ከመይ ህንፃ ይሃንፁ እዩ ጉዳዮም ህዝቢ ጉዳዮም ኣይኮነን ህዝቢ ትሪኦ ኣለካ ልሒሱ ለሚንበል ዓለ ህዝቢ ስለዚ እዚ ከምዚ ዓይነት ስርዓት ካብ ካሊእ ከም ዝመፀ ሎም መዓልቲ መድሃኒት ፈሊጥኩም ኣለኹም ኢለ ኣነ ተስፋ ገይረ ዘለኹ ምክንያቱ ሰራይ ሓንካስ ሓንጎል የብሎም ድሓር ከኣዚ እቲ ፅምዶ ስራማ ጥራይ ድያ ትድግፎ
كلهم تم دقرا ما ترايم بقى ويزولف تصمدو انتي سلو زخون يزي او سلو توالد دوغ والحوب وما او سلو زلا والد نحق وما او سلو زلا قالي هم تقرأ ህዝብ እንደርታን ህዝብ ራያን ገለና ገሊል ከኸፍት ጽምዶ ሲ ምስራማ ዝግበር ዘሎ እንታይ ዝበሃል ሽርክነት እንታይ ነው ይባል ኣብቲ ዶብዶብ ጥራይ ጫፍ ጫፍ ሕዝሕዝ ኣቢልካስ በቃ ኩሉ ደጊፉ የኩሉ ቢሎኹም ሰነ ሓንካስ ሸለቃ ሰነ ሓንካስ ዓዲ ኤርትራዊት ባልሰራይ ምዃና በፅሕናዮ ባዕሉ ወዲ ዓዱ ኢዛና ነገር ሓንካስ ሌባ ዓዲ ኤርትራዊት ምዃና ሹማንያም ነገር ሓንሳ እንዲና ነርና ኣነንስኻን ባሕደ እንዲና ነርና ያ ነገርና ዓዲ ኤርትራዊት ምዃና ከምዚኦም ናይ ድቓላ ወዲ ድቓላ እኽብካ ዘሸጉና ትግራይ ንሕና ድቓላ ይኮና ገለ ይኮና ኣነ ምሳኻ ዝድግፎ ምሳኻ ዝቃወሞ ኣነ መስሓወይ ምስ ወዲ ዓዲ ዝሕሸ ረኺበዮሲ ኢዛና ነጊርኒ ዓዲኻ ኤርትራዊት ምዃና እከለ ትበሃል ኢለስ ታዲኻ እሞ ተምፅእ ኢልኒ ራዮ ኣብ እስራኤል ነይሩ እግሩ በዓሉ ረሺኒ ካብ ዝገርመካ ጥሮታ ወፂኡ ነይሩ ቀደም ብጥይት ገይሩ እግሩ ሓሪሙ ጥሮታ ሓንካስ ሕጂ ከዓ ፅምዶ እንዳበለሲ ናይ ራማ ጥራይ ፅምድዋ ናይ ራማ ፅምዶ ዝበሃል የለን ብራዘር ምስ ኩሉ ህዝቢ ትግራይ ተኮይኑ ምስ ኩሉ ህዝቢ ትግራይ ሕዝራ ኢዛና ፅሩይ ትግራዋይ ወድራማ ስለ ዝኾነ ፅምዶ ይድግፍነ ሻዕብያ ይጥፋ ይብል ኣሎ ራይ እቲ ፅሩይ ትግራዋይ ወድራማ ልክ ከምቲ ፅሩይ ትግራዋይ ወዲ ዓድዋ እዚኦም ዓይናትና ንዝብል ዘሎ ሰነ ሓንካስ ግን ኤርትራዊ ስለ ዝኾነ ታድዩ ምስቲ ፅሩይ ትግራዋይ ወድራማ መተዓቢቱ ተባይሱ ወረሳሒ እዚኦም ረሳሓት እዮም ከምኡ ዝድግፉ እቶም ደቓላ ኣልቦ ማንነት ገለ ካፍትን ተዋህለዱ ገለ ከምኡ እዮም ዝድግፉ ንሶም ፈልጦም እንዲ ኣነ ግብሮም ክንደይ ህዝቢ ኮፍ ኣቢልካ ዋ ካልእ ህዝበ ይኮነን ድፍቲ ሓዲ ደሙ ዝኸፈለ ክንደይ ዓመት ሪሊ ንዑ ገዲፈስ ከይደስ ፅምዶ ክገብር ፅምዶ ተኸይና ኩላ ክትከውን ኣለዋ ህዝቢ እንደርታ እንዳሕ ተቃዊሞ ይቃወማነ ህዝቢ ይተረዲኸኒ ህዝቢ ራያ ተቃዊሞ ይቃወም ሲልካ እዚ ናይ ራማ ጥራይ ሓንቲ ከባቢ ብራማ እውን ዓዲ ኣርባዕተ ድያ ገለ ትበሃል እክብ ኣቢልካ ገለ ንሳ ገለ ኣወል ሰዒድ ሓሪድሎ ጦርነት በላሊዖም ገለስሞውን ሓዊስካ ክዛረቦ ነቲ ውቃዕ ዝኾነ ብድሮይ ተወቃዕ ትግራዋይ ታይብልዎ ኣለውስ በመሓርኛ ተሳቀኢሎሞ ወይኔ እግሬ ጀርባዬ ሆዴ ራሴ በል ኢሎሞ ነቲ ትግራዋይ ኸዩ ብትግርኛ ተዛሪብካሲ ኣዋሽ ዝበሃል መሐከሚ ዓዲ ምሓራ ብትግርኛ እንድሕር ተሳቂኻስ ክትገጥመና ኢኻ በቃ ተፍልጠና ኢኻ ስለዚ እግሬ ጎኔ ራሴ ወይኔ እናቴ ኣባቴ በል ኢሎሞ በመሓርኛ ኮይ ሰነኹም እዩ ዝብል ኣብቲ ኣዋሽ ኣርባ ቀደማ እውን ተዓሊሙ ሕዚ ቆቦ ጦርነት ናይ ትማሊ ይብለካ ኣለኹ ዝተወቅዑ ትዲኤፍ ምስ ፋኖ ተወቂዖምሲ ንዓዲ ምሓራ ኣዋሽ ዝበሃል ኣትዮም ሕክምና ሕዚ ስታይ ኢሎም መምርሒ ደብረፅዮን ሕሊፉሎምስ በምሓርኛ ብኮዩ ስቃይኹም ቶም ተወቅዑ ኮይም ቶም እግሮም ገለ ዝተቆረፁ ወይኔ እናቴ ኣባቴ እግሬ ጀርባዬ ምናምን ኢልካ ብኸኢሎሞ ክሳብ ክንዲ እዚኦም መምርዶሞ ዘለዉ ብጣዕሚ ገርመካ እዚኦም ረሳሓት እዚኦም ሰውጠፍ ኣለዎም ኣነ ሕጂ በቃ መርር ኢሉ ሰብ መውት ኣሎ ሰብ ሕረድ ኣሎ ሰብ ይጭፍጭፍ ኣሎ ኢቨን ሲፍቲ ትግራይ ሰርቫይቭ ገብሮ ይከኣል እዚኦም ረሳሓት ኣይኮኖም ናብ ስልጣን መፅኦም ሕጂ ከስተኻኸልዎ ገለ ጀነራል ክስታይ ግን ክቕፅል ኣለዎ ኢለ ይኣምን ኣለኹ ሕጂ ጀነራል ክስታይ እንድሕር ፅቡቅ ገይሩ ከይዱ ከፅፉፎ እዩ ኣብ ትግራይ ዘሎ ክራይሲስ ምቅትታት ምሕራድ ሓንግ ገለመለ ኩሉ ዝክፀር ኣለዎ ሰብ ሰላማዊ ነብርኡ ክመርሕ ኣለዎ በቃ ኮይናት ሲኣኽሎ በቃ ተሰብኣን ሕጂ ኮይነ ክሓስቢ ከለኹስ ኣምሓራይ ኦሮሞ ክንደይ ፋራ ነበሩ ገዛን ገለን ክንደይ ዋዕ ሃፍቲ እንዳወኖንስ ትግራዋይ ገና ኣብ ዕንክል ኢል ኣብ ምሮት ኣብ ሽግር ንምንታይ በቃ ደው ክብል ኣለዎ ካብ ሕጂ ኩናት የድልየኒ በቃ ማንነትካ ዝቕይረካ የለን ኣብ ዓለም ሓሶት እዩ 21 ክፍለ ዘመን ሕጂ ማንነትካ መፅኡ ትፍኡ ገለ ዝቕይረካ እዚ ሽጣራ ናይ ፖለቲካ ሓሶት እዩ ኩሉ ርኢና የና ናይ ታሪክ ናይ ክንደይ ሃገራት ተመኮሮ ሪሕ ክርኢ ሓዲረት ማሊ ኣይከውንን ታሪክካ ዝምንጥለካ ዝቕይረካ ገለገለ የለን ንስኻ እንድሕር ንፉዕ ኮይንካ ከም ሕብረተሰብ ንዓኻ ዘጥፍዓካ ታሪክካ ዝቕየረካ መን እዩ ዘይጠቅም ሓይሊ ዘይናሓትካ ዘይወዲ ዓዲ ንሱ ንዓኻ ከጥፍዓካ ምስ ካሊእ ዝሽርኸልካ እምበር ህዝቢ ከጥፋ ኣይክእልን እዚ ግን ሕጂ እንታይ ይበሃል ኣሎ ከም ሂትለር ኣብይ ኣሕመድ ክገብር ገለመለ ገለገለ
كوبلا ترى يكو جيروسي نحن نفلتنا كونو قومينا جد كتفاكا سايكليني خمس نورمال سلاماوي هيوت مالتي وكود أس أفتنا سلطان محاور نعي خونني يمني تبلا خمر حاز خولو تجار خوني علو يلو توم خاليو شعويها خم حبرات سبت يعوز الله مرة راح خم على مرة اللي قالدي اتصلت عن صبوزو خلنا تجري حسبون استخاخل زخ اللي لازم عمنا أنا مالتي بزي كم زي تلك يوم نايكالي بوتا مسيخا ولا أباخسوم سحج بعد ما يفتي أسلام تيز بحر زجبور سبكا كم دكسرة حنكسات ونور نايكالمي أباس خونو لقاون خونو قالي خونو نتسب كبال عو خوات ورا يحسبه ولا ابنتهم كان أتيم زلو برتقال أورجينال بتاريخ تقرأي بأسي ولنا إمنت أب تاريخه يخلي تفلتنا خمسة عينات نترفو بعداو يمسو بعداو تقاليسو أواري دو حفيرو خسد التزيغو انتهزبي أما راح يسين التهزبي كم هزب تقرأي حيال نفع لبام قرح أين برقن أبزي تقم سبيت تودي كحماي كل ما حالتي زي تقم زي تحسب سبيتي بصورة وسبيت تودي فذاتك هترمس عبكم زي ودي أوزر حج نزخ نيجرا نسخة خدي زلو زيكا بقول نقول زكايد أول سعيد مسيس لازم عفر ميداس بقى أدخل حزب قدي فقال خندي حوات زموت الله خندي أدي وأبوه وقال ترشونه نسوم كم حريقهم أبز مسيس بالزارو كتر ده الله مالك سنة حنكاس حالة سماي موت نخون نصد اللي زلوا بقى أفترامات إيد كي تتوكس قال ما يلقوم زبال نجريلن من كنت كسل كأخن بجزء حدها تخاف يبرك كنت مبرد خيره حزب خان داورت كأجن حزب خان داشنا غاكا كتاك كتريلكا لا ونت أنا عايتنك فيني دو خمس بعلي العالم رأيه ما في حمد مرة أنا زناي خرموز حج خوين زلنا بعد إيران قالت تحس كبزغيح بحري أب عالم زي بحر خنبر كم زي كأل قطبة خمسة ود حزب كات خمسة ود أكن يتخنوا لي بوز إحنا جرات كسارة خمسة لو بحر طعم خمسة لو صبوا جرا نسير خوفا بيلون خبز اللي على ختم محرة يدخلنا سلازة هزبخا بخمس جركا خسر بايب جركا كتعب تخلوي تتحس كتعب تخلكا بسلام ومجد تعب إذا حني روح يزوزولو نحباي بعباي حجر إثيوبيا يكون هزب تقرأي كم جركا خا زناحات كعيلو أو النت كاني عن من خفت وكا من خمس كرال حتى نتقرأ خمس كرال لرينا نفلت لنا هزب تقرأي نحتنا لو النت عن مني لو أينا ميدي اعتزاري وفتنا إرترا أينا يرتبي اعتزاري مكتار زس كتار فالو لحس كدف كل نجركا عدلاتك عد هنيس كلها على حدا بيحمل اللفت أديس أبابا زبا نسو بخمي جركا تعايمك خمي جركا تعاليو استاذ بيتم تسمعني خاتنا خمسة لعزيكونك تفاتيخا يخون زلو عبكم زيدا ترقصنا حيش منسبن كسر حلو جزاي يخون لما حد يخون حد زل محل اوان زلاج كنا زواج على جزي ستري في عجي كنا تريوم لهم بمسائل قالني بعالم زلو جناب تجريس بأكل بقى تعلم ممكن ده قال ملعديهم طماطم ده قال شجرة شيء تعزعبيته جرا شيء تعزعبيته كده ما ترك فلو ناش ما ناسي عالم بعدين لازم العلم صحن زخ تعرف له سلازي تسمعني أخذ نبر تعدي زلكني بوليتيكا حسابات بفعل علي بتربيزة برلمان قد جلس لك ردي الله بخمس خو تزي كوينو زو حج زخية زلو بوليتيكا بتعم أزيح ما أخبيت نزل تقرأ لسيلك خبيت أبيع بتوقع بتعم خبيت خون كنقرأكم كارت حلف العلم مالتي ردي الله سلازي إذا تعرف الله إلى أنا زعمن أبراهيم حركة ودي الله يا تبو أبراهيم أبدي حنتي دروا دلاسي ويقول ودينا عندنا تزرع انتايجن نعمل جنرال قوعش كبره فلت حنات تاريخ يكون الله هذا سمع الله ولا يسمع الله سمع الله برازر اوكي جنرال قوعش كبره مالت اب جنبار مبرا زنبره بجنبار زران بس زنبره عدقرات نفذو شعبيه كندي سراويت زحالقه تخالاق يلو تطوب زبل جغناي إذا ما نم تكراوي يكونن عالم كله تفوتين هاتو تاريخ
إذا جنرال إذا يذكرني وصع يلوم هو قديش كا ولا وصع عندك تقوله على دورة مالتيو تايد ولا عندك شعبي آتيو مالت رئيسي رئيس طرحي خيط اللويلو محمد دفاعه مبلعوا تردكم الله إزيتي تقرأوا النت مالت إزيتي تقرأوا كم سويت خوينا عايز يومنا سويت لنا مالتيو تردكم حوات إزي تقرأوا إزي تولدون أبوون عدون ما أخل تقرأي عدواي قرأوا كم ديناي تقرأوا النت نمانم كيكون خمزي يوم دعم سول مرحتي لخابت كيكونه أب تقرأوا النوتو زي ولا والدرايا يخون كابرايا يمسا كابجلس يمسا كابجلس يمسا اللي ما يخيد السوا تقرأوي إزي عين تقرأوي هنا تقرأوي نقولون في المالتي جنرالي نهزو تقرأي السوا مالتي إنسان كنتم هذا متجن عاوز على مونيرو شعبي عم إنتان كاتو شعبي هذا حالفة قبل على الرئيسة إذا حالفة أنا عد قرأت أتواني لو قد تخلق يلسنا عمونا دحين وهم مالتي الناس على هذا جزء نزيهم بيتهم وخارجهم زماتو زين فلتهم سنسلتهم بدح تأجم زلوهم ما الناس تأجم زلوهم نعم الناس شجر زلوهم by the way تا صمدو تبعد تشمعون تغيرنا يا تبوي صمدو دقالو تبعنا يا تبطيا صمدو دقالو أي صمدو دقالو أكا تجليهم صومي سامدو غيرهم نعم قال خيرهم يسامدو بدنا هاي تقرأ زوج كله يكون تسمدوزي فردكم النحوات هو فاطبال سمدو دخلوا إلنا نسوعيا مناتنا أنا يوكلنا نتجارب تقولنا تجارب لا بقومي that's why أنا كل جزء هذا جزء بسنك نقط يندد روح السندي بسنك زيهم تخبر هذي تكف كله يسمعك عيب ما نم تقرأ كعيس معكم تبرهم زولا وانت خكلي لذي بخومينا نخيب دحر هذه نتسن كموك على ينبر سرونا وين التوبة من عدنا وشمين هو من مالتي يعني اللي هون نقرنا عبرشي يعدلوا خاني تزارب جاله تاريخي بالليل أنا زي كل جزء تمام لا سحبته سيدوا علي مسألة ملسي سؤنولو أنا أقطعمي داخلكم كلكم زحتوا زين حرملسكم ليه دسمة ولا ننرو أنا حرا جزء تجارون دنبهاسي همز درور للخسي بارنتسي تلاميذنا يد مسنونلو مال تابها هلاي تماري تشعن تشيح ديمول وتدرات عزو أم غلا الدباوي يجينا بله دا شفنا حدا نتحى مشتملين وقت دخفلنا أقول ميدنا برا عسرة شوعات عامتات إثيوبيا الناجز أنا هالي تجري لي فتا بزيكا سفتنت خالد نفوتو تأمر ديبنا بزيكا نسأجد ما خالد نفوتو تأمر ديبنا جبرنا أو دنكرنا أهندي أفتح درجة من نوران ميرنا تماري نبصوتو أبر خلق قريب بصوتو أحواتهم أدتاتهم ولا رمي كيت أيغا أخذ فوقدو أنتن دان مرازي ودحر بجلسي تماري سناجن كبدي سبا تبارو تمسلو شرقوا كلف لذك عدي سبا أبي أحمد أبار وتمسلو دابا حنا أبدي سبا أمسنا أبكسم هو تليفون أبي ميلان هو تليفون أشيشكنا دا قبلنا يقبلسي تمالي سو حمزي دا قبرنا هندي دا جفجفنا هندي منكرا دابل عناسي تمالي سجن دقفتن هو دي من تايو تزبناسي تأيو خويندين كحلو يدولو بقى مالت زخلا زي كبرت اللوخسي بارنت بينا تلاميذنا يدولو دي من تايو بقى زخلا الشجر زاقم أنا ملحما بدم دم تسايو تمالي سساشي أقبير الدبليو كابر خالد دبت الحجو بسساشي وطاتها قبير الدبليو عندها بزيكا ناي وطات بزيكا ناي سيف دم دي خافلك نبر دي خيل منم يعني ناي متمرت داي ولسي ناي برت دخونا حايلسي تاينا خوي نحقفنا يدنا نمر لنا استمنا وسكا حزي ما قبل ما عبل جيزي تاي يكون زيت غراوي دباسي كمهوران كبسلطنات محبرسب تفطرنا لاتواناسي تاخوينا انا تحوتات خوينا كل جزي دوا علي سي حسب بارنت لنا تلاميذنا اي دبل نا ثانك يو
تفكر حتى انكسستر قصلسك ود فنلندا تكلم يا مان. السلام عليكم. كيف حالك؟ اتكلم يا قاعدين حجنت هايدو زحبون زينا عندي خباكم سميع عبرش مراحنا إذا شين زي شمات جلس أين هبو بتبرأي نقالة اليوم حنكاسات زبلكا أنا خاب حجي النجي تقاوما يكوين خمسي وحق سنو لو زربا خابرش عاركي لأنه نحنا كم تقارو نحسب انتو خوينا إذا بعلقاتك أبقى بابينا أمكو كحبو عندك كساد حجس رينا أنا وكاتقالسي عدوا شيري قلة ندابلنا ناتو مفتوتينا نير كحاسا سامي حملس بوزيتيف توزن له أصل براذر تعاليها برو بوزيتيف أصلسك بوزيتيف حقنا لنا سراي حق سات دم زمر سلوك تقري بحاجة عدوى زباحة لنا شرا زباحة لنا كلهم دك راترين يا ما أنستمي خانو دقالات تصمنا يدقالا كله تاي ما حقن ديزي خالي هزبي تقري قليل كاس صبيل كاس أبراما ترى صبنا جر كاس أو سلسته خلص سجى حرير كابدي أخاس قدر ندش كافت داس بقى مدرس بيخاف فكر كاغرس بقى صبنا توحيد اللي ميتو كم زباحة لنا صبنا أنت أفرع عمت غيره زوجنا أنت تربيه ترفع بزبي تبع خجلة ما برحت خوك عروسه زبا أسد أقول قلت ناي تبع زرخوا بناي فيدرال خوك عروس جبر زلوا شرح تاريزي دايما عدولي ده حركة أستي بتي والكايزو اللي خبابي يا محراي بقى قريبين إرترا خون مسارحنا إرترا خون نازو تقرأ حدقا خونهم تدلو تم بإرترا زلهم شنا زفلتي منع حاجة خاطي زاروزي زين فلت أيكون لنا ولو نفلتنا والكاي تابلكا نازو تقرأ حدقا تخونا تلغاني تبعون حدقا تخونا بتقرأ بالكا بدي فقط قال كلش كم جرات إرترا سرفايف تقبري زلك حجي تردي عن الحناخ أزي أي قد سنانيو اللي أنا نزلنا مريتنا كم جرنا نملس كم جرنا نسرح بتبع تقرأ إذا حدا سعادة تردي عن حجي كنا واحد سلزقر في تبع سلتسعين واحد تقرأ خبي تبع خوات سبالة وبيكون اللوجي كنا يكونني كتوصل اللي خا حقن محقا ونك كتوصل غيرها ويكا خنتنا واحد سفلال زي كونت شحات سراويت شحيز كا قتقنصل دق قبل كا تعاتيكا مس عالم جلكا دبلوماسي تراخيركا دول سبكاوني كالي واحد كن زون كغوري كالني تافينا يكون كل تقرا غير حبس حجو اناتا عالم كا غنزي بزلك قطبا ماني برو سبوليتيكا انا واحد قلقلقل كيسرحني لازم هيك بوليتيكا دغن ساكت زي اي تومن كلهم ساكت كمي جرب سلطان من نوع تراي كان هاتم سلامهم بوليتيكا ده واحد يقول بنا هيك دفروسو زب السكر سبتها لي زع الشيء العالم فاكا يخلوها كزل عقمي تزارب بكتب لكم زنا بنيامين نتانياهو هم زنا يسرع لك كيدا تخيط سلا خجنا قواتا وتلك خلى خيط كغوبيتكا هادينكا حنيكا تبلو مالتي كم زنا حوات نحن حواتنا يوم تسائلهم كيدهم بزندهم مسئم نيرهم زيك بروباغندا زي اللي هزو تاخد قطن حراي كم زعين تيسرحين نحن لكم زلنا نحن مالتي قل سكي كل سب سوغوري هيجي عالم جنزة فاكر لك تكنولوجيا لك عقم نرينا لنا نبع الإيران معنا أمريكا خواهم كعينهم تقويل زي كندي عنو هالعج سرعيل معنا بيروت ندعطوت ندحدني تتقوت قطمتين حزب الله زبالو سلامنتاي سقعت هي لسلة فرحة مالتي
ሕጂም ትግራይ ስመኒ ካ ከድካ እንዳሓደንካ መምሓራይ ዲኻ ወልቃየት ከድካ ተብሎ ባጀት ኣቤለካ ገንዘብ ኣቤለካ ኮይናት እኮ ዓመት ዋግኦ ኮይናት እኮ ክንደይ ቢልዮን ገንዘባት ዘለካ ንሓንቲ ዓመት ጥራይ ኣብዚ ሕጂ ናይ በዓል ኣሜሪካ ገለ ቅቡል ኩናት እዩ ዝበሃል ወርሒ ገለ ገይሩላ ሕጂ እቲ ኩናት ናቶም ክንደይ ቢልዮናት ዶላራት ተፊዩ ዘሎ እሶም ግን ኣለዎም ንስኻስ እንታይ ቢልዮን ኣለካ ሚልዮን የብልካን ድኻ ቆራፅ ቆርባዕ ብድኽነት ዓብሊልካ ዘለካ ብድንቁርናሲ ኩናት ኣይትለይካ ንብለካ ኣለና ሰላም ጌርካ ንበር ዳሕራይ በቃ ምስ ማዕበልካ ገንዘብ ምስ ሓዝካ ትምህርቲ ገለ ምስ ፀገብካ የተኾነለጅ ተዋጋእ መሬትካ ክትመልስ ፈትሕ ሕጂ ግን ከቢድ እዩ ኣብዘይከውን ግዜ እዮም በቃ ነቲ መሬት ኣረኪቦም ሞ ሸረር ኢሎም ዘለዎ ሕጂ ክትመልሶ ስንወልቃይት ከቢድ እዩ ሕጂ ብኮይናት ብፖለቲካ ግን ከም ጀነራል ክስቶ ወዲ ወረደ ኣብ ቅድሚኹም ዘሎ ክስታይ እንዳበለ እንተመሓሩ እንዳደንዘዘ ሜቢ ከመልሰልካ ክእል እዩ ከም ገለ ምሻሎ ሜቢ እምበር ብቅልፅና ብገለልካሲ ክትመልሶ ይትኽእል ኢና ርኢና እኮ ክንደይ ህዝቢ ክንደይ መንእሰይ ተወዲኡ እንታይ ኣምፂሞ ሕጂ እቲ ዲኤፍሲ ተቃሊሱ ተዋጊኡ ዘምፆ ነገር የብሉን ፕሪቶርያ ገለ መላቢ ሓመድ ጥቕሚ ፕሪቶርያ ከይዱ ጥይት ወዲኡ ገለ ርኢና እኮ እቲ ብድሕሪ ተዛረቦ በዓል ብርሃኑ ጁላ ኣድጊ ጥይት ወዲእና ነርና ገለ ገይርና ነርና ንጥቕምና ኢልና ኢና ደው ኣቢልና ኢሎም خلاص ዓለም ንጥቕሞም ራእዮም ረብሖም ከመይ ይገብርሉ ኦሮሞ ከይተትንከፎም ሓደ ኦሮሞ ከይሞቶም ከየብሎም ይትንቀቑ በቃ ከም በዓል ሰብ ጎራሓ ዘብሪኹም ለኹም ዓዶም ከመይ ናይ ኬንያ ኦሮሞ ወይ